يسعد مساكم. تفضلوا تعشوفوا العشاء تبع يارا. هلا هاي وجبة العشاء تبعت يارا، رح اطعميها اياها. شوفوا شلون كيف مطعميها، لا حد يكتب الا صحتين وهنا يا يارا. اكتبوا لها هيك كلكم، اكتبوا لها صحتين وهنا يا يارا. هلا بنفتح هذا من هون هيك، نحط هذا هيك هوني. شوفوا وجهها، شوفوا وجهها هيك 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 هيك. صحة في العافية ان شاء الله، صحة وهنا يا يارا. يلا كمان واحد. يا صحتين ليارا الحلوة. يلا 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 يلا، خليها يا يارا. ها ليك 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 ليك. ها ايوه، ها شايفين؟ تفضلوا على ال live شباب، اعملوا متابعة واكتبوا لها ليارا الصحة، وارفعوا لنا الفيديو explore وتفضلوا.